ده انا هفضحك فضيحه المتطهر يوم طلوعه على المعاش. ايه المثل ده؟ سنة 1873 الخديوي اسماعيل قرر ان هو يجوز ولاده الاربعة كلهم في يوم واحد، واتعمل لهم فرح اسطوري ما حصلش زيه قبل كده، اسمه في التاريخ زفاف الانجال. وكل ابن قعد فرحه 10 ايام، الزينه والانوار والطبل والزمر قعدوا مستمرين في الشوارع 40 يوم بحالهم. وطبعا شارك في الاحتفالات دي كل فئات الشعب، وكان من بينهم اصحاب الحرف اللي هم الحلاق والمطهر، واللي كانوا بيعرضوا خدماتهم على الشعب مجانا احتفالا بالفرح الاسطوري ده. فاللي عايز يحلق او يطهر ولاده يقدر يعمل كل ده ببلاش. ففي ست اشتكت ان جوزها ما عملش العمليه دي وهو صغير، وطبعا رفض يعملها وهو كبير. ده ايه الفضيحه دي؟ فالمزين بقى لما سمع الحكايه دي اتفق مع الست على جوزها علشان تجر رجله لحد عنده، وتقول لجوزها انهم يروحوا للمزين علشان يحلقوا لابنهم. يقوم المزين جايب رجالته ومتكاترين على الراجل الغلبان ده ويكتفوه ويعملوا له العمليه، لا من شاف ولا من دري. مستغلين بقى فكره الفرح والزحمه وان محدش هيبقى واخد باله من حد. بس على مين؟ هي حاجه زي دي هتستخبى برضه؟ هي ساعه واحده والناس كلهم بقوا عارفين الراجل ده بيحصل فيه ايه دلوقتي، وفضحته بقت بجلاجل. بس ما قالوش بقى الراجل طلق مراته بعد الحركه اللي هي عملتها فيه دي ولا لا.